السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هعمل معاكم اكلة جميلة جدا من الحاجات اللي احنا عاملين لها مقاطعة، اللي هي ماكدونالدز وتشيكن هيدز والحاجات دي كلها، ان احنا نقدر نعملها في البيت ونكون لها بدايل. الفراخ المقرمشة حاجة كده ما شاء الله، مش هتشتريها طبعا من بره تاني. واكيد ان احنا يعني بنعمل مقاطعة، يعني احنا برضو يعني بنعمل حاجة كويسة وفي نفس الوقت بنعمل ليها بديل في البيت. ان شاء الله هعمل معاكم فراخ جميله جدا كريسبي بطبقه مقرمشه جدا، احسن من اللي بره بصراحه بجد جدا. من نص كيلو بانيه بس هتعملي كميه. عندي هنا نص كيلو دقيق، حطيت عليه هنا معلقه ملح وكمون، ومعلقه بابريكا، ومعلقه كركم، ومعلقه فلفل اسمر، ومعلقه توم باودر وبصل باودر، وعندي هنا كيس باودر انا حطيته في الاول، وعندي هنا كوبايه نشا صغيره. دي كل المكونات. وطبعا عندك اي بهارات بتحطيها كده. دي بنعمل دي الطبقة اللي احنا هنعمل بيها الفراخ. بناخد من الخلطة ديت حوالي 3 معالق كبار كده في بولة فاضية. هنزل هنا عليهم بكوباية مية، وهبدأ ان انا اقلبهم. هنا بصوا بقى قوام الخلطة عامل ازاي. انا عايزة القوام ده كده بالظبط، ما يكونش سايل قوي ولا يكون تقيل قوي، يكون كده وسط. القوام ما شاء الله ريحته جميلة جدا وقوامه حلو قوي. فاحنا بقى هننزل بالفراخ على الخلطة ديت. هنحاول ان احنا نسيب الفراخ في التتبيلة ديت حوالي ساعة، ولو انت عايزة تتبليها من بالليل وتسيبيها في التلاجة مفيش مشكلة، هيكون احسن طبعا. كل ما الفراخ بتشرب من التتبيلة ديت بتدي طعم جميل جدا للفراخ. لو احنا نقدر نعمل اي حلول ممكنة ان احنا نعملها في البيت، بنستبدل الاكل اللي احنا بنشتريه من بره بحاجات موجودة في البيت، وفي نفس الوقت نعمل مقاطعة عشان اخواننا الفلسطينيين برضو، وندعمهم. دي اقل شيء ان احنا نقدر نقدمه بصراحة. وانتي ممكن تعملها في البيت بكل سهولة. ليه تشتريها من بره باسعار عالية؟ ما شاء الله. خليكي معايا في الفيديو، هتلاقي الطريقة جميلة جدا وسهلة وهتعجبك جدا. بعد ما هنا ما طلعت الفراخ من التلاجة، هنزل كده بقى هنا في الخلطة اللي احنا عملناها مع بعض، وهبدأ ان انا اضغط كده على الفراخ. ولازم الفراخ ما يكونش سمكها كبير قوي علشان تستوي بسرعة، تكون رقيقة شوية وما تكونش رقيقة قوي برضو عشان ما تتحرقش منك في الزيت. بنزل هنا بالفراخ في التتبيلة تاني، وبرجع احطها هنا في الدقيق. بضغط عليها كويس علشان الطبقة اللي عليها ما تفكش اول ما تحطيها في الزيت. ما شاء الله من نص كيلو بتعملي كمية ما شاء الله كبيرة جدا وموفرة، والطعم حكاية بصراحة، والشكل هيعجبكم جدا. والطريقة دي بصراحة انا بقالي فترة بستخدمها ومعنتش بغيرها ولا بجيب من بره تاني. بصوا هنا شكل قطعة البانيه عاملة ازاي. طبعا احنا هنا ما حطينا كيس البودرة في البداية. البودر دوت بيخلي البانيه منفوش وبيخليه جميل جدا وهش بصراحة، مش بيخليه مكتوم خالص. فبيديله بصراحة يعني ايه مذاق حلو قوي، ان هو مش بيكون معجون في بعضه. هنا فايدة البودر لما بنحطه. عندي هنا في حلة فيها زيت، وطبعا هتسيب الزيت لما يسخن. هنزل هنا بالفراخ على الزيت، لازم يكون ساخن. بصوا هنا بعد ما خلصت البانيه تتبيلة ما شاء الله عليه كده جميل جدا، والطبقة اللي عليه ماسكة وحلوة قوي. هنزل هنا بقى في الزيت وهو زيت سخن. اول ما بنزل في الزيت كده ببدأ ان انا هدي النار خالص علشان البانيه يستوي، او التتبيله اللي هي على الفراخ دي تستوي، الفراخ تستوي من جوه. بهدي النار عليه وبغطيه بقى حوالي 5 دقايق 7 دقايق. بصوا هنا اللهم بارك، روعه. اللون عامل ازاي؟ اظن ان هو بيتكلم عن نفسه، مش محتاج ان انا اوصفه. ومقرمش بطريقه اقسم بالله احلى من كنتاكي 100 مره. بصوا الشكل عامل ازاي.
والطبقه المقرمشه عليه جميله جدا وثابته وما فكتش في الزيت ولا اي حاجه، زي ما انتم شايفين حاجه كده اللهم بارك عسل. هنزل هنا كمان بقطعتين برضو على نار هاديه خالص علشان الفراخ تستوي معاكي والطبقه ما تفكش من اول ما تحطيها. بصوا هنا ما شاء الله اللهم بارك عسل، اللون عامل ازاي رهيب، والطبقه اللي عليه مقرمشه وجميله جدا جدا جدا. والله هيعجبكم جدا لو استخدمتوه وجربوا الطريقه دي، هتعجبكم قوي قوي وهتعجب ولادكم بجد ممتازه. يا ريت اللي يشوف قناتي انا يوميات تيتا ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك للقناه لو اول مره تشوفوني. هعمل هنا بقى جنب الفراخ دي شويه رز اصفر كده. ما شاء الله عايزه تعملي رز بسمتي رز عادي ومعاها شويه كاتشب هنا، فبصوا وجبه كامله ما شاء الله زي اللي انت بتجيبيها من بره بالظبط، بالعكس التكلفه ربع الثمن. هتعجبك جدا والريحه ما شاء الله اللهم بارك عسل، حاجة كده في بيتك ما شاء الله جميلة وموفرة، وحاجة كده مفرحة احسن لما بتجيبي من بره بكتير. بصوا هنا ما شاء الله كمية قد ايه، وهنا الفراخ ما شاء الله مستوية من جوه عاملة ازاي، والطبقة اللي بره مقرمشة بصوا بتتهري معايا ازاي، مش طرية خالص خالص، مقرمشة جدا بصراحة وكريسبي قوي، والفراخ من جوه مستوية حاجة كده ما شاء الله. الطريقة دي هتعجبكم جدا ان شاء الله. يا ريت تدعموني بلايك واشتراك، وانا بحب اشكر كل متابعيني اللي باركولي على فيديو التفعيل. انا بحب اشكرهم كلهم من قلبي، وانا والله بخاف ان انا اكون نسيت حد ان انا مشكرهوش، وربنا يخليكم ليا يا رب، وان شاء الله دايما بدعمكم ليا هكبر واكون اكتر واكتر ان شاء الله، ربنا ما يحرمني منكم ابدا. وان شاء الله اشوفكم على خير في الفيديو الجاي. ما تنسوش بقى لايك واشتراك للقناة لو أول مرة تشوفوني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.